عبست وجوه القوم والعباس فيهم ضاحك متبسم قلب اليمين على الشمال وغاص في الأوساط يحصد في الرؤوس ويحطم بطل تورث من أبيه شجاعة فيها أنوف بني الضلالة ترغم ما كر ذو بأس له متقدما إلا وفر ورأسه أو تشتكي أو تشتكي أو تشتكي العطش الفواطم عنده وبصدر صعدته الفرات المفعم دخيلك مولاي يا أبا الفضل دخيلك مولاي يا قمر بني هاش دخيلك مولاي يا خزينة دخيلك مولاي يا خزينة العفو يا سادتي مقصرين سادتي دخيلكم احنا ببداية المجلس هم قلنا شما نلطم شما نبكي شما نصرخ شما نقرأ مقصرين الليل تبو فاضل إذا نموت بيها هم قليل سادتي لكن نقدم لكم هذا العزاء وانتو برحمتكم وبلطفكم وبعطفكم دخيلكم سادتي نسألكم القبول نسألكم القبول نسألكم القبول سادتي مولاتي يا أم البنين العفو يا مولاتي ما قدرنا ندي حق ليلة أبو فاضل وليك العفو يا مولاتي دخيلك والعفو عند الكرام مقبول وأنتم كرام الكرام دخيلكم سادتي مولاتي يا زهراء ارفع يدك صح يا زهراء يا زهراء يا زهراء يا زهراء يا زهراء يا زهراء العفو يا مولاتي يا فاطم مولاي يا علي ابن موسى الرضا يا إمامنا الرؤوف يا مهيج أحزان الطفوف العفو يا مولاي العفو سادتي العفو يا مولاي يا ابن الحسن العفو يا إمامنا يا حبيب قلوبنا يا صاحب الزمان أيها المعزى العفو يا مولاي العفو يا مولاي اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه وشيعته وخدامه وهب لنا رافته ورحمته ورضاه ودعاه وخيره يا الله إلهي بحق إمام زماننا لا تحرمنا من مجالس الحسين لا تحرمنا من خدمة الحسين
لا تجعل في قلوبنا غير الحسين، لا تفرق بيننا وبين الحسين طرفة عين، ارزقنا فيما تبقى من محرم وصفر الحرقة والدمعة والجزع، فيما تبقى من أعمارنا يا الله. اللهم اجعل صرختنا في الدنيا والآخرة يا حسين حسين.